الصلاة إلى السارية والصلاة إلى السارية المخلقة والصلاة بين السواري، كل هذه النافلة لو جمعت في بحث محكم حكم صلاة النافلة خلف السارية المخلقة وبين هذه السواري وجمع هذه الأفراد من مضانها أصبح مرجع يستفاد منه. نعم. أحسن الله إليكم. قوله بين العمودين المقدمين، وفي رواية مالك التي تليها جعل عمودا عن يساره وعمودا عن يمينه وثلاثة أعمدة وراءه. كلامه في التاريخ. إذا نختصر على هذا هذا هو القصد من هذا، بيان الحكم في هاتين المسألتين، الصلاة إلى السارية المخلقة والصلاة بين السواري. هذا هو مرادنا من الكلام عن هاتين المسألتين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ini ya ini.